معنا اللاعب وسط ميدان عامر سيساوي، كما نعرفوه من مباراة إلى أخرى يتحسن. عامر، واش تقول كلمة الأنصار، خاصة وكان التأهل صعب، واش تقول الأنصار؟ السلام عليكم، نشكر الانصار كي جاونا للملعب هذا تاع سوق اهراس وساندونا بزاف، ونشكرهم ثانا باللي نعدوهم باللي نروحوا بعيد في la coupe ان شاء الله. سيساوي، نعرفوك انت شوية محبوب اللاعبين، واش تيوي مرضيوك، واش تقول كلمة للاعبين؟ اللاعبين خاوتي وحنا مجموعة واحدة، وبربي ان شاء الله كيما نقولوا حنا بالمجموعة، بربي ان شاء الله نروحوا بعيد ان شاء الله في ال championnat ان شاء الله. انتم من انصار الاوفياء، تواصلوا معنا ننقل لكم الخبر من عين المكان.